بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم وأعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأدى عنده علم الغيب فهو يرى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأدى عنده علم الغيب فهو يرى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأدى عنده علم الغيب فهو يرى بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون